والله مش عارف من غيرها كنت عملت ايه. ربنا يخليكم لبعض. ربنا يخليك يا رب. انت بتستهبل على فكرة. مستهبل ليه فيه؟ انا عارفة من الاول وحاسة انك واخد الموضوع ده تلكيكة عشان فاكر ان احنا ممكن نرجع لبعض. انسى يا عمر. يا ستي ولا تلكيكة ولا حاجة، انا بس بتصرف عادي عشان قدام الناس.